زمن جميل كان فيه سمرنا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء. أدعى شهيدة البحر، صحابية جليلة عرفت بحبي للجهاد، فكنت أول من يخرج مع الرسول صلى الله عليه وسلم في الغزوات، أساعد في إعداد الطعام للمجاهدين، وكنت أطلب من الرسول صلى الله عليه وسلم أن يدعو لي بالشهادة، وأنا من أوائل المسلمات في المدينة، فمن أنا؟ زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.